السلام عليكم خوتي خواتاتنا، مرحبا بكم في قناتكم اثاث ثقة. خوتنا كما راكم تشوفوا اليوم جبنا لكم صالون بزاف شباب خوتنا، الصالون جديد القديم خوتنا، la couleur تاعو ب bleu vert خوتنا كما راكم تشوفوا. Le salon اسمه le salon Chesterfield خوتنا. Le salon Chesterfield خوتنا عنده modèle romain، حاجة بزاف شابه وحاجه بزاف بزاف متقونه خوتنا، وحاجه بزاف عصرية كما راكم تشوفوا خوتنا. Le salon Chesterfield فيه 5 places كما راكم تشوفوا، حاجة بزاف عصرية وحاجه بزاف شابه خوتنا. Les accoudoirs خوتنا كما راكم تشوفوا مصنوعين كامل ب le hêtre و sculptage تاعو حاجة بزاف شابه خوتنا كما راكم تشوفوا، حاجة ما شاء الله. Même la finition خوتنا basé وحنا beaucoup plus في اثاث ثقة خوتنا، on base beaucoup plus على le détail كما راكم تشوفوا خوتنا. شوفوا la finition تاع le salon Chesterfield خوتنا، شوفوا la finition تاع le salon Chesterfield خوتنا، حاجة بزاف شابه، حاجة بزاف ما شاء الله خوتنا. Les boutons تاعو كيما راكم تشوفوا جايين كامل les accoudoirs تاع le salon Chesterfield، soit في une place، soit تاع deux places، soit تاع deux places الاخرى خوتنا، حاجة بزاف شابه. Le prix تاعو خوتنا 16 مليون 800 بالنقل ل 58 ولاية، وفيه الالوان خوتنا. ما عليكم غير تتصلوا بالارقام اللي راهي تجيكم اسفل الشاشة خوتنا. خوتنا ان شاء الله نكونوا خفاف عليكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.